نوهت كتلة المستقبل النيابية بالزيارة التي يقوم بها الموفد السعودي إلى لبنان نزار العلولة وبالمواقف التي صدرت عنه. وخلال اجتماعها في بيت الوسط برئاسة الرئيس فؤاد السنيورة أكدت على العلاقات الأخوية التاريخية بين لبنان والمملكة العربية السعودية. تنوه الكتلة بالزيارة التي يقوم بها الموفد السعودي إلى لبنان نزار العلولة وبالمواقف التي صدرت عنه، ولا سيما بما كتبه على سجل ضريح الرئيس الشهيد، حيث قال: سيبقى الشهيد رفيق الحريري رمزا وطنيا وعروبيا، وسيعود لبنان كما أراده الشهيد حرا ومنارة للعالم. وتمنت الكتلة التوفيق لرئيس مجلس الوزراء سعد الحريري في الزيارة التي يستعد للقيام بها إلى الرياض، تلبية للدعوة الكريمة التي تلقاها من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز. كتلة المستقبل استنكرت عمليات الإبادة والتدمير الممنهج ضد منطقة الغوطة الشرقية وسكانها المدنيين العزل، والتي يمعن النظام السوري المجرم في ممارستها مستعملا أسلحته الفتاكة، مشددة على ضرورة وقوف المجتمع الدولي عند مسؤولياته في وضع حد للمجزرة وفي الإسراع في إيجاد حل سياسي يزيح النظام القاتل عن صدر الشعب السوري. توقفت الكتلة عند الجريمة الموصوفة بحق الإنسانية التي يرتكبها نظام الأسد بحق شعبه في الغوطة الشرقية، ضاربا عرض الحائط بقرار مجلس الأمن الدولي وبكل المواثيق الإنسانية والدولية. الكتلة تطرقت إلى خطورة إجراءات إسرائيل لتهويد القدس والأماكن المسيحية المقدسة، وأعلنت تضامنها الكامل مع الشعب الفلسطيني. وأعربت الكتلة عن تضامنها الكامل مع أهل القدس عاصمة فلسطين الأبدية في نضالهم للدفاع عن الوجود المسيحي فيها، باعتباره ركنا أساسا في هويتها المقدسة وفي هوية الشعب الفلسطيني وكفاحه لمنع تهويد القدس. وشددت الكتلة رفضها لما يقوم به العدو الإسرائيلي من أجل مصادرة هذه الأماكن المقدسة كما يصادر فلسطين، داعية كل أحرار العالم إلى رفضه والعمل لإفشاله.